يسارون على راحتكم في هذه المرحلة نحو أبناء مطار الجزائر وريبوبليك، حيث نصلون بعد 40 دقيقة. لاستعداد الإقلاع طلبوا منكم رفع تحزيمات هذه طاولة ظهور مقاعد. نعلمكم بأن إستخدام الهواتف المقاعد والأجهزة الإلكترونية غير مسموح به. متن هذه الطائرة ملخص إرشادات السلامة الموجود في جيب المقعد المقابل لكم يعطيكم أكثر تفاصيل عن هذه الإرشادات والتي سنتابعها سويا. يجب أن تضعوا أمتعتكم في الأماكن المخصصة لها. يمنع منعا باتا وضع أمتعتكم تحت المقاعد أو أمام مخارج. Bienvenue à bord. Avant le départ, nous vous prions d'accorder toute votre attention à la vidéo de démonstration concernant la sécurité. على مستوى الأجنحة، المخارج الأمامية والخلفية مجهزة بمزالق لأمنكم
12 درجة مئوية. حضرت صدر السيدة لأمنكم وسلامتكم، نطلب منكم إلقاء أحزمة مربوطة، وعند حدث وقوف تم الطائرة إطفاء أولى تعليمات الأمن. قبل مغادرتكم لنا تحققوا من أخذ جميع أمتعتكم. قائد طائرة سيكسبيد وطاقمه يأملون أنكم قد استمتعتم بهذه الرحلة، ويشكرونكم على اختياركم شركة خطوط الجوية الجزائرية. إلى اللقاء. Il est à présent 15h48 et nous venons de nous poser sur l'aéroport d'Alger-Ouattara où la température est de 28 degrés. Mesdames et messieurs, pour votre sécurité et confort, nous vous demandons de rester assis ceinture attachée, et cela jusqu'à la récompte de l'appareil et l'extinction de la première consigne lumineuse. Avant de nous quitter, assurez-vous de n'avoir une clé à bord qui vous soit personnelle. Le commandant... 이거 이렇게 돼.